رمضان كريم. مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ طمنونا عنكم، كيف صحتكم؟ ان شاء الله بخير. هون جيناكم فيديو جديد. هون عنا جوانح حبايب قلبي، غسلناهم ونظفناهم بالملح والخل والليمون، وهون هلا بدنا نعمل لهم الخلطة. حاطة انا هون فنجان زيت، هون حاطة فنجان زيت نباتي ما مبين له بلور. هون عندي بهارات، بابريكا، بهارات الماجي، ملح، كاري، صفار البيض، فلفل. رح نحطهم هون فوق نباتي. هي خلطة للجوانح. وهون عنا شوية توم مبشور نحط لهم، نخلط خلطة الجوانح. هدول حبايب قلبي للشوي. وهون عنا نص كوب مي بنحط لهم. هاي الخلطة هون كتها فوق الدجاج. وهون حبايب قلبي عملت لهم التبلة، حطيتها فوق الجوانح، ريحة بتشق القلب. عملنا المايونيز، نزلنا لكم اياها على القناة. هون حبايب قلبي بدي اعمل هون سلطة روسية، بشرنا الملفوف والجزر. هون بنحط لها سكر حبايب قلبي، بنحط لها مايونيز. وهون حبايب قلبي شكينا الجوانح، شوفوا ما احلاهم. وهلا بنروح عالشوي، بتكونوا معنا ونحن عم نشوي. وهون وصلنا لمرحلة الشوي. ابني هون عم يشوي لي اياهم، الله يرضى عليه، اشتهيناكم معنا. هون حبايب قلبي وصلنا لمرحلة الشوي، جوانح شكل تاني. يا عين يا سلام، من بعد الشوي لا تاكلوا حبايب قلبي، اشتهيناكم معنا. هون حبايب قلبي قلب لي اياهم ابني لتاني وجه، وهدول شمعناهم. حاولوا حاولوا تعشوا معنا، حاولوا حاولوا والله اشتهيناكم معنا. دعموني دعموني، عم بشويلكم، دعموني مشان طعميكم. يا عين والله شي بشق القلب. حاولوا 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 حبايب قلبي، والله اشتهيتكم تاكلوا معي. وهي السلطة الروسية، وهي الفتوش، وهي الشوي. خلاص اشتهيناكم معنا. رمضان كريم علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين أجمعين يا رب.